واش راكم؟ واش حالكم؟ توحشتكم بزاف وعلى بالي نتوما كامل توحشتوني. واش راح نقول لكم؟ واش راح نخلي لكم على les messages اللي لقيتهم، على التساؤلات تاعكم، على كيما نقولوا وين راكي زاهو، يعني حرتوا عليا. ربي يحفظكم وربي يخليكم ليا ان شاء الله. دوكا بلا ما نطول عليكم، حبيت نبداكم من الجو هذا الهادئ الهايل، ومن بعد نحكي لكم كامل واش صرا معايا. دوكا انا ندايا ميراي ورايحه، رانا رايحين تشوفوا وين نروحوا ومع من راح نتلاقاو اليوم. هاي قول لهم انا لحقنا، وين لحقنا، وين انا رايحين، شكون راح نشوفو. شوفوا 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 شكون شفتي. اي جنة، you miss me جنة؟ Yes. So much I miss you. You too baby. I miss you too. When I was watching my mom's old phone, Wow. I found your videos. How do you record? I I want to be a YouTuber when I grow up. Wow. I I think want to be like you. Oh, thank you my baby, thank you. هم خيتي عقاورية بداتني. Record. Oh, That's so cool. this you. Why? I never see you. I don't know. I don't know. Because I'm here. Yes. شفتوا فهمتوا وين جيت؟ جيت لعند سانيا. سانيا جات البارح في الليل وانا صبحت عندها parce que عيطت لي البارح في الليل. قال ملك. عيطت لي قالت لي voilà راني لحقت وغدوه الصباح لازم تكوني عندي الصباح. Voilà وراني جيت عندها الصباح و même حالتي راهي حاله mais معليش. وتاني جيت شفت جنجون grave grave كنت متوحشتها، ça fait 2 ans ما شفتهاش. Voilà هنا يبانت معنا زهرة، على بالي تانيك توحشتوها. ومن بعد ان شاء الله في الفيديو ال deuxième نديرو قعدة ونخليها تحكي معاكم. كيما راكم تشوفوا وجدنا الكهوالتي ولا فطور الصباح. وجدت انايا وسانيا وجدنا الفطور parce que هما كانوا جايين في الطريق. درنا كيما شفتوا des frites سوجوك، هادو البواتا والسيميت هذوك تركي و les fromages normal فطور تركي. وانا هنا راني دايرة le jaune d'œuf للميغاي مسكينه رقدت وما كلاتوش. من بعد كي ناضت باش وكلتها. Voilà نروحو نفطرو après نولو ليكم. Voilà انا رحت بدلت باش نرتاح. الحمد لله رقدت لي ميراي هكذا باش نفطر bien. راهم يلعبوا، كنت تشوفوا واحد الاجواء راهم واو on dirait رانا في العرس. 5 دون دايس تمام. هاي جات ملاكي، جات جنون، جات جنون، جي غير تشوفني مسكينه تجي حبيبه قلبي. I love you، I love you. والولد الثاني، شوفوا الولد الثاني هذا هو ولد صديقتي تانيك الاخرى. Voilà يلا نفطر ومن بعد نقول لكم bye bye. تهنيت baby shark baby shark. اوه والله بناتك هنوني من ميراي. حبتهم هي كون ما حبتهمش. بنتي يابانجيلار الاجانب تهابهم تبكي منهم والله. Ben oynardım Özlem. Ha? Oynardım ben. Sen de seni sevdi değil mi? Ay canım benim. Canım benim. الأهل طبعا حبيبتي. لا بس صار لها كم شهرين ما شافتك. ما يخاف الدم. الدم اي والله. دوكا البنات كملنا فطورنا و يضحكوا ضحكوا عليا، ضحكوا عندهم الحق. وليت واحد سماتني الدادا دودي. زهره قالت لي وليتي الدادا دودي، قالت لي سمنتي شعرك تشعشع وجهك راح. المهم البنات مع الاسف راني نعيش في مرحلة، واحد المرحلة هكا ما باش كي نكونوا à l'aise نحكي لكم عليها. المهم حبيت دوكا باش ندير لكم هذا الفيديو ننزلو sur place كيما يقولوا، باش نقول لكم وين كنت واش صرا معايا وعلاش ما بنتش. كيما خليتوني في اخر فيديو كنت جاية رايحة اني رايحة هات I'm so sorry. خلاص هيا نروحوا احنا. ما. ما خلاونيش نهدر. المهم البنات، دوك نجي لهنا ونهضروا tranquille. قلت لكم البنات، اخر فيديو درت لكم الجمعة اللي فات. اوي مامي، اوي مامي، شو مسكينه تلعب وحدها. اوي جنه، you play جنه. اها. No problem، I sat down here. Okay. Okay، قلت لكم شوفوا l'anglais تاعي كيفاش ولات، جات جنة تاني زاد طروشتني. قلت لكم البنات، الزوج تاعي، درت لكم اخر فيديو كان الزوج تاعي جاي بالجمعة في الليل. بعد صرا décalage في ال vol تاعو، صرا مشاكل في ال vol تاعو، ما جاش حتى نهار السبت، وهو لازم يجي. كان جاي بالجمعة في الليل ويعاود يرجع بالحد في الليل. يعني تفكروا معايا، جاي غير بالجمعة في الليل، يقعد تما غير السبت، الحد في الليل يعاود يروح. Eh ben صرا décalage ومنا وشغل هو حط في راسو يجي. Eh ben جا حتى بالسبت، وكي جا شغل لقى روحو تانيك باش يعاود يريزيرفي، باش يعاود يولي، وباش ما حبوش يبدلوا له ال billet. L'essentiel واحد الخلوطه عباكم راسي ولا هكذا. وحنا هكذاك وانا نستنى فيه، وكي جا ونواسي وشوية شغل تلاشي كما يقولوا، طاح لي التليفون، تكسر من القدام و même من l'afficheur من اللور هذيك. شفتو تليفونات هادو ما جدد يجو تانيك شغل تاع زجاج، حتى من اللور تكسر لي كامل، راحت l'afficheur، راح من اللور. Mais قعدت نقدر نخدم به. قال لي زوج تاعي: ما نقدرش نخلي لك التليفون هكذا ونروح، لازم نخدمه لك باش نروح. Eh ben دا التليفون وراح، وانا على بالكم نصور بالتليفون ونحط لكم les vidéos بالتليفون. خداه لعند ال service باش يخدموه، قالوا له يا ربي 2 jours يوجد. Finalement ما وجدش حتى 3 4 ايام jours باش بعتوه لي في الكارغو. وش تاني يا ربي؟ والعجوزه تاعي مرضت، عجوزتي مرضت. على بالكم راحت مع بنتها لدار تاع الصيف، سبقتنا en attendant حنا بعد نلحقوا. Finalement مرضت وعاودت ولات جات لدارها، مرضت في حاله جاها ميكروب من الماء اللي تما، مع العلم انهم يشربوا الماء اللي نشروه، يعني سعيدة وافري كيما نقولوا حنايا، mais تما اللي يغسلوا به الخضرة وكل حاجة مرضها. Je sais pas علاش، كنت تعرفوا في هذوك جوايه تاع الجبال ومنا شغل من داك يتخلط الماء. المهم هذه هي سما، وقعدت مريضه وانا ما قدرتش نروح ليها، شغل تاني تحيرت عليها، ما قدرتش نروح مع الطفلة وراجلي. راجلي بتنين راح، سما زاد تاخر نهار وما قعدش كامل معانا، صدقوني، غير يجري باش يعل ال billet تاعو، عنده واحد les papiers هنا لازم يديهم معاه. المهم جوزت واحد السمانه، يعني شو حالتي راهي تعطيكم خبري، يعني الحالة اللي راني فيها راهي تهدر وحدها. الحاجة الوحيدة اللي صرات معايا وكانت مليحة هي جات صديقتي سانيا، كتر خيرها. عباكم امبارح كي رفدت التليفون قالت لي: زهو راني في داري. على بالك ما امنتش، طرت بالفرحه. شفتوني الصباح دوشت الميراي، دوشت انايا، طميت شعري كيما كنت تشوفوا، درت له طوماطيشه وخرجت نجري باش نجي ليها. وكانت عيطت تاني les cousines ديالها، يا شفتوهم في الفيديو اللي من قبل درتو معاهم، دائما يجوا كي تجي هي، مزوجين هنا هما. Voilà، هذه هي البنات واش صرا معايا هذه السمانه. صدقوني صدقوني صدقوني، مزية ما كانش عندي تليفون باش نصور لكم، لاخاطش عليكم شغل فوضى صرات في حياتي في اسبوع واحد. سبحان الله، اسبوع واحد تخلطوا لي كامل الخيوط. Mais معليش، الحمد لله، دوك نسيي بشوية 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 نرتب اموري، parce que صدقوني البنات والله ما راني قادرة بزاف. ما نحبش نعطيكم طاقة سلبيه، بصح مع الاسف والله هاد la période شوية لازم نلملم اشتاتي شوية ونتهلا في روحي، parce que روحي راني سايبتها تماما. مع بالكم وجهي كرام مانيش نديرو. لازم هاد الايامات شوية نلتهى بروحي قبل ما نروحو لدار تاع الصيف. Normalement نروحو، ما على باليش انا بلا راجلي ما نعرفش كيفاش راح ندير، mais normalement نروح مع خوه، اي تما خالته ويماه ما شكيتش تانيك تروح parce que مرضت عاودت ولات. Voilà البنات، هذه هي، ان شاء الله يكون عجبكم هذا الفيديو. قلت لكم ان شاء الله يكون عجبكم هذا الفيديو، ودرت لكم juste باش نطمنكم عليا وتشوفوا تانيك ثانية وتشوفوا تشوفوا معايا ملاكي الصغيرة جنة. وإن شاء الله راح ندير لكم فيديو آخر من بعد كي نسقهوى ونتبتو روحنا ويطلع لي شوية نفتح عينيا، راني نزيد نصور لكم أمسية معاهم. نحبكم بزاف، تهلاو لي في روحكم ويعطيكم الصحة بزاف اللي تقلقتوا عليا وعلى les messages كامل اللي خليتوهم لي. نحبكم بزاف وجمعة مباركة. جنة، say bye. Bye. Bye, YouTube friend. Bye, YouTube friend. Ay canım benim.